دايرين بالحارة عم يفتشوا البيوت ومنا عرفانين شو السبب. بتجيب الحريم لهون وبتحقق معهم بنفسك. بدي اعرف مين ورا كل زيطة. العثمانلي متسلط على حارتنا، تقولي عم يدوروا على المطبعة بحارتنا. يستر على عرضك لا تعملها. بواب الريح يوميا خلال شهر رمضان المبارك 5 إلا تلت بعد الظهر على LBCI وال LBC.